وإذا بدلنا آية مكان آية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا بدلنا آية مكان آية والله أعلم بما ينزل قالوا إنما أنت مفتر بل أكثرهم لا يعلمون. وإذا بدلنا وإذا بدلنا آية مكان آية والله أعلم بما ينزل قالوا إنما أنت مفتر بل أكثرهم لا يعلمون. قل نزله روح القدس بالحق قل نزله روح القدس بالحق قل نزله روح القدس بالحق قل نزله روح القدس من ربك بالحق ليثبت الذين آمنوا وهدى وبشرى للمسلمين. ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمه بشر لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين. إن الذين لا يؤمنون بآيات الله لا يهديهم الله ولهم عذاب أليم. إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله وأولئك هم الكاذبون. ما كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظيم. ولقد مننا على موسى وهارون. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد مننا على موسى وهارون ونجيناهما وقومهما من الكرب العظيم ونصرناهم فكانوا هم الغالبين وآتيناهما الكتاب المستبين وهديناهما الصراط المستقيم وتركنا عليهما في الآخرين. سلام على موسى وهارون إنا كذلك نجزي المحسنين.
إنه من عبادنا المؤمنين إنا كذلك نجزي المحسنين إنا كذلك نجزي المحسنين إنهما من عبادنا المؤمنين وتركنا عليه في الآخرين سلام إنهما من عبادنا المؤمنين إنهما من عبادنا المؤمنين وإن إلياس لمن المرسلين وإن إلياس لمن المرسلين وتركنا عليه في الآخرين سلام وإن إلياس لمن المرسلين وإن إلياس لمن المرسلين إذ قال لقومه ألا تتقون الذين تدعون إذ قال لقومه ألا تتقون إذ قال لقومه ألا تتقون أتدعون بعلا أتدعون بعلا وتذرون أحسن الخالقين الله ربكم ورب آبائكم الأولين فكذبوا فإنهم لمحضرون فكذبوه فإنهم لمحضرون فكذبوا فإنهم لمحضرون وتركنا إلا عباد الله المخلصين إلا عباد الله المخلصين وتركنا عليه في الآخرين سلام على الياسين إنا كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين وإن لوطا لمن المرسلين وإن لوطا لمن المرسلين وإن لوطا لمن المرسلين إلا عجوزا إذ نجيناه وأهله أجمعين إذ نجيناه وأهله أجمعين إلا عجوزا في الغابرين ثم دمرنا الآخرين وإنكم لتمرون عليهم مصبحين وبالليل أفلا تعقلون جزاك فذكر فما أنت بنعمة ربك بكاهن ولا مجنون بسم الله الرحمن الرحيم فذكر فما أنت بنعمة ربك بكاهن ولا مجنون أم يقولون شاعر نتربص به ريب المنون قل تربصوا فإني معكم من المتربصين أم تأمرهم أحلامهم بهذا أم تأمرهم أحلامهم بهذا هم قوم طاغون أم يقولون تقوله بل لا يؤمنون فليأتوا بحديث مثله إن كانوا صادقين أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون
أم خلقوا السماوات والأرض أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون أم لهم سلم يستمعون فيه أم خلقوا السماوات والأرض أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون أم عندهم خزائن ربك أم هم المسيطرون أم لهم سلم يستمعون فيه فليأت مستمعهم بسلطان مبين أم له البنات ولكم البنون أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون أم عندهم الغيب فهم يكتبون أم يريدون كيدا فالذين كفروا هم المكيدون أم لهم إله غير الله سبحان الله عما يشركون وإن يروا كسفا من السماء ساقطا يقولوا سحاب مركوم فذرهم يخوضوا ويلعبوا فذرهم يخوضوا حتى وإن يروا كسفا من السماء من السماء ساقطا يقولوا سحاب مركوم فذرهم حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون فذرهم حتى يلاقوا وإن يروا كسفا من السماء ساقطا يقولوا سحاب مركوم فذرهم حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون فذرهم حتى يلاقوا يومهم الذي فيه يصعقون فذرهم حتى يلاقوا يومهم الذي فيه يصعقون يوم لا يغني عنهم كيدهم شيئا ولا هم ينصرون